صح لو كان نقول لك بلي c'est un Algérien حتامنيني؟ There's no way. I'm telling you, c'est un Algérien. هو اول انسان كتب اول روايه في تاريخ تاع الانسانيه، روايه الحمار ذهبي، ولا يعيطوا له المتحول ولا les métamorphoses. Yes. كي نقولوا métamorphose بالك كاين بزاف ناس يتبعوا la littérature قال لك كافكا. Metamorphosis, Kafka. Non، هذا قبل كافكا بزاف قرون كاع. روايه اسمها les métamorphoses، الحمار الذهبي ولا l'âne d'or par Apulée de Madaure. Apuleius من مدوروش، Madaure c'est مدوروش. مدوروش دوكا c'est un village ولا هو قريه صغيره في سوق هراس. كان وليد الحاكم تاع القريه. عندنا الثقافه ديالنا من بكري c'est la même. دائما عندنا الحاكم تاع القريه. أمغار زمني. Exactement، اللي هو الحاكم تاع القريه. افولاي كان وليد الحاكم تاع القريه، وكان في هذاك الوقت علموا les langues، علموا اربعه. افولاي هضر اربعه les langues، c'est pour حنا نحكيو اليوم على les langues، basé على الاهميه تاع اللغات. في هذاك الوقت كانت الحضاره الرومانيه، كنا تابع الحضاره الرومانيه. راح تما و vraiment شغل تعلم اللغات، تعلم اللاتينيه، تعلم الاغريقيه.